صباح الخير يا جماعة وازيكم. لينوفو باد برو 2022 كنا وعدناكم باستكمال سلسلة الشركات وآخر منتجاتها اللي أصدرتها اليومين دول، وآخرهم كانت لينوفو. لينوفو أصدرت لنا تابلت رائع جدا اللي معانا النهاردة واللي هنستعرضه. تابلت فعلا مواصفات قوية جدا وسعر قليل مقابل قيمة عالية. يكفي ان انا اقول لك ان انا بيستخدم الماجنتيك بن للتصميمات وللحاجات بتاعه البيزنس، مناسب جدا للجامعات ومناسب جدا للبيزنس. خليكم معانا وتابعوا الحلقه دي لغايه اخرها عشان تشوفوا سعر التابلت ده، ويلا مع بعض نستعرض مع بعضينا التابلت الرائع جدا اللي معانا لينوفو باد برو 2022. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. لينوفو باد برو 2022. لينوفو ابدعت فعلا في التابلت ده، لانه مش بس مواصفات جميله ورائعه او ان هو بيستخدم المagnetic بن في التعامل مع الشاشه والسنسيتيف بتاع التاتش بتاعها على الشاشه نفسها. لا لا لا، مش بس كده. السعر كمان اللي هي مقدماه في التابلت ده واللي انت هتفاجئ بيه في اخر الحلقه دي، مش هتصدق ان ده تابلت بالمواصفات اللي هنستعرضها مع بعض، وفي الاخر يديك الامكانيات واللي انت عايزه من اي تابلت وتلاقيه بالسعر ده، خصوصا في ايامنا دي بالذات وفي غلو الاسعار اللي احنا او اللي بتشهدها مصر اليومين دول. هنستعرض مع بعضينا التابلت ده وهنشوف فعلا نقاط القوة بتاعته ونقاط الضعف، وفي اخر الحلقة ان شاء الله باذن الله هنعرف السعر بتاع التابلت الجميل اللي موجود معانا النهارده في الاستعراض. ولكن زي كل مرة قبل ما نستعرض التابلت اللي معانا النهارده، هستأذن حضراتكم السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، واستأذنكم تفعيل زر الجرس عشان تتابعونا وتشوفوا اجدد فيديوهاتنا اول باول. مش بس كده، كمان هتلاقوا صندوق الوصف او الديسكريبشن اسفل الفيديو في لينك من شركة جوميا، عارضة حاجات وعندها ديسكاونت او تخفيضات على الاكسسوارز والموبايلز اليومين دول. خشوا خدوا فكرة، يمكن حاجة تعجبكم وتدعمونا وتشرفونا بدعمكم للقناة. يلا بينا نستعرض مع بعض التابلت اللي معانا النهاردة من شركة لينوفو العريقة، لينوفو باد برو 2022. يلا بينا. التابلت ده اعلن عنه في 19 اغسطس واتطرح عالميا وفي الصين تحديدا في نفس اليوم. اما محليا في مصر فلسه حتى الان لم يتم الاعلان امتى هيتم بالظبط طرحه في مصر او الشرق الاوسط. التابلت ابعاده كالاتي: الطول 263.6 ملم، العرض 166.6 ملم، السمك 6.8 ملم، وزن الجهاز المقدر 480 جرام. الشاشة بتاعته عليها طبقة حماية جوريلا جلاس 5، الفريم من الألمونيوم والظهر من الألمونيوم، وللأسف ما بياخدش شريحتين اتصال، وبيدعم المagnetic بن أو القلم الممغنط اللي مع التابلت دوت. نيجي بالنسبة لمواصفات الشاشة، فهي من نوع الأوليد، بتدعم ال HDR وهي مليار لون، وبتدعم الدولبي فيجن. التردد بتاعها والريفريش ريت 120 هرتز، والنتس بيوصل ل 600 نتس. نيجي بالنسبة لسايز أو مساحة الشاشة، فهي 11.2 إنش بقوة استحواذ حوالي 89.5%. ريزولوشن الشاشة 1536 في 2560 بكسل بقوة 267 بكسل بير انش. طبقة الحماية بتاعته زي ما احنا قلنا كورنينج جوريلا جلاس من الفئة الخامسة. نيجي بالنسبة للسيستم او بلاتفورم، فهيبقى من اندرويد 12 ونازل معاه الواجهة اللي اسمها زد يو اي 14. نازل بالبروسيسور ميديا تك 1300 تي، وده المعتمدية بتاعته 6 نانومتر. ده اوكتا كور او ثماني النواة. الاربع انوية الرئيسية
بقوة 2.6 جيجا هرتز. المسمى بتاعها كورتكس A78. اما الاربع انويه الموفره للطاقه فهي بقوه 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55، وده المسمى بتاعها. الجي بي يو او وحده الرسوميات من نوع المالي الجي 77 ام سي 9. التابلت ده بيدعم تركيب كروت الميموري، ودي حاجه كويسه، لغايه 512 جيجا بايت. الذاكره اللي بتنزل معاه هي ذاكره واحده فقط، 128 جيجا بايت من النوع اليو اف اس 3.1، ولكن الرامات مختلفه، بينزل معاه اما رامات 6 جيجا بايت رام او 8 جيجا بايت رام. الرامات بتاعته من النوع ال بي دي دي ار 4 اكس. نيجي بالنسبه للكاميرات، الكاميرا الخلفيه وهي عريضه، وهتبقى كاميرا واحده بس في الظهر، وهتبقى 13 ميجا بكسل، فتحة عدسه 1.9، مدعمه طبعا البي دي اف، التركيز التلقائي، الاوتو فوكس، وضع عزل الخلفيه، التقريب الرقمي، والتركيز باللمس او الاوتو فوكس باللمس، كشف الوجوه والابتسامات، البانوراما، تقنيه الاتش دي ار، واعدادات الاي اس او، التشغيل السريع المؤقت الذاتي، الالتقاط المستمر، واعداد التوازن باللون الابيض. اما بالنسبه للفيديو فهي بتصور الفيديو 1080 بكسل بدقه اف اتش دي وفريمات 30 و60 فريم بير سكند. بالنسبه للفلاش موجود، وهو واحد بس ال اي دي فلاش للتصوير. نيجي بالنسبه للكاميرا الاماميه فهي من الكاميرا الصغيره وبنش هول صغير، ودي عريضه بدقه 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.0. مميزاتها ان هي بتدعم الاتش دي ار واشاره الالتقاط، كشف الوجوه والابتسامات، والمؤقت الذاتي. للاسف ما فيهاش فلاش، ولكن متدعم التصوير الفيديو لغايه 1080 بكسل بدقه اف اتش دي وفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه لللاود سبيكر، فهي التابلت مجهز باربع سماعات ستيريو سبيكر، صوته عالي جدا جدا، ومدعم من شركه جي بي ال، ودي حاجه كويسه جدا، نقطه قوه في صالح التابلت ده اللي هيخلي مواصفاته تعلى بقوه جدا في السوق. اما وحدات الكوميونيكيشن فهو مدعم باحدث حاجه في وحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي مثلا باحدث حاجه، البلوتوث بفيرجن 5.1. طبعا هوت سبوت موجود، الجي بي اس للاسف مش موجود، والان اف سي مش موجود. اما بالنسبه لليو اس بي فهو من النوع التايب سي 3.2. نيجي بالنسبه للمواصفات التانية اللي هي زي مثلا السنسورز، فهو بيدعم بجميع السنسورز اللي موجوده، ولكن للاسف ما فيهوش بصمه الاصبع او بصمه الفينجر برينت، ولكن في بصمه الوجه موجوده فيه. في مستشعرات كتيره جدا في الجهاز دوت، زي التسارع، التقارب، البوصله وخلافه. زي ما انا قلت للاسف ما فيهوش بصمه، ولكن التعرف على الوجه موجود، الرقم السري موجود، تقدر تحط له الباسورد بتاعك. بيدعم الجهاز ده التابلت، غير ان الجهاز قوي لانه جاي ببطاريه 8200 ملي امبير. الشحن السريع اللي معاه 30 واط، والجهاز دوت بيشحن تقريبا في ساعه وربع. نوع الشحن اللي معاه طبعا سريع، ونازل بكويك تشارج 3.0، نازل منه الالوان الجراي والجولد. اما عيوب الجهاز فنيجي بالنسبه للجهاز هتلاقي فيه مثلا ما فيهوش ال 3.5 ملم اللي هو تركيب الجاك، وما فيهوش مستشعر البصمه او البصمه اليد اللي موجوده في معظم الاجهزه، ودي اظن ما اعتقدش ان تبقى عيوب ضخمه جدا لجهاز، خصوصا لما نعرف السعر بتاعه دلوقتي. مميزات الجهاز: الشاشة الرائعة، الكاميرا الجميلة، الرامات الكبيرة والمعالج القوي، الشحن السريع، والسماعات المدعمة من شركة الجي بي ال. نيجي بالنسبة للتسعير بالظبط بتاع الجهاز ده، فهو سعره بالدولار الأمريكي ب 425 دولار، بالمصري 8100 جنيه. متخيل سعر زي ده؟
هيبقى رائع جدا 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 ان هو يوصل للسعر الجميل دوت في مصر بالامكانيات ده في ظل الظروف اللي احنا بنعانيها. احنا لغايه هنا تقريبا وصلنا لنهايه الحلقه. يا رب يكون الفيديو ده مفيد لحضراتكم. ما تنسوناش زي كل مره تدعمونا، السبسكرايب لو سمحتم، اللايك، الشير في كل مكان، ده مهم جدا. الفيديو هتلاقوه تحتيه في صندوق الوصف لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره واشتروا دعم للقناه. شكرا جدا لحضراتكم، حسن الاستماع، وسلام عليكم.